آخر نداء وتحذير لإيقاظ الأموال النائمة بعيدا عن البنوك. الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون توجه برسالة لإشراك هذه الأموال المخفية وضخها في الاقتصاد الوطني، مع تقديم ضمانات صارمة لأصحابها بالحصول على سندات تحميهم واستخراجها في أي وقت يرغبون لإتمام عمليات تجارية أو استثمارات أو لأغراض شخصية. آخر نداء لإخواننا للأموال هذه ما راهاش مستعملة في الاقتصاد الوطني باش يضخوها في الاقتصاد الوطني. أعطينا ألف ضمان باش الأموال هذه ما تجيش تفسد الاقتصاد وتخلق التضخم باش تشارك في التنمية الوطنية. وضعها في البنك، قلت ربا ما ربا، افتحنا بنوك إسلامية ما فيها لا فوائد ولا غيرها، يعني حتى التضخم ينقص وقيمة الدينار تطلع وإلى آخره، ما في إلا الفائدة لهم، وهما كذلك عندهم فائدة لأن الأموال هذه ما هيش مضمونة. وفي حال الإصرار على تكديس الأموال في البيوت بشكل يزيد في نسبة التضخم ويكبح النمو ويضعف السيولة، فستتجه الدولة إلى خيار آخر وإجراءات صارمة لحماية الاقتصاد والتنمية في البلاد. هذا الإنذار ليعطي إشارة بأن هناك إجراءات لاحقة ستكون، وقد تكون في شق قضائي طبعا، وشق التحقيقات التي يمكن أن تطلع بها المفتشية العامة التي تتبع رئاسة الجمهورية وهيئات أخرى مثل مجلس المحاسبة، كما أن وجود نص قانوني تم المصادقة عليه مؤخرا يتمثل في قانون مكافحة تبييض الأموال سيمكن السلطات العمومية من استرجاع هذه الأموال بآليات وطرق ومسارات قانونية وفق القانون الجديد. يقدر الخبراء قيمة الأموال المتداولة بعيدا عن المؤسسات المالية للدولة بين 40 و80 مليار دولار، رقم كبير يثير شبهة تبييض الأموال والمساهمة في المضاربة ورفع قيمة السلع حسب مراقبين. وقال الرئيس في خطابه الموجه للحكومة والولاة إن الشعب الجزائري صدم بهول الأرقام الكبيرة للفساد، كاشفا بأن عائلة واحدة كانت تملك 500 ألف مليار سنتيم، مؤكدا بأن الشعب الجزائري لن يغفر لمن امتدت أيديهم إلى المال العام. كريم قندولي، قناة الغد، الجزائر.